تقريبا كم يوم عندهم ذباني هناك بالهاد، ذباني وجرني على هالمكان. يعني توصل مرحلة انه ابنك يقول لك شلون ما ترضين؟ اي، هو ما قال لي، بس هي قالت لي، بس هو شال هدومه وهذا، قال: يمه انت بعد شفت يعني سويت شغلات. يعني مرته قالت لك روحي؟ اها. مرته قالت لك. ابني هو، ابني هو، ابني هو، عيوني انت، ابني هو. راح الغالي. ابني هو، ابني، ما نقدر قلبه عليه.